هنا نقف وقفة مهمة في ذكر المنهج. السلف رحمهم الله تعالى جمع منهجهم علماء الحديث، أئمة أهل السنة كالإمام سفيان الثوري والإمام وكيع والإمام أحمد بن حنبل والإمام البخاري والإمام مسلم وأبي داود السجستاني وابن خزيمة وسائر أئمة السلف، وأصلها وقعدها شيخ الإسلام تقي الدين أحمد بن تيمية رحمه الله تعالى وجزاه عنا خير الجزاء، وتلميذه العلامة شمس الدين ابن القيم، ثم بعثها في الأمة من جديد الإمام المصلح الشيخ محمد بن عبد الوهاب ومن تبعه على هذا النهج. هذا المنهج السلفي اليوم يطعن فيه، وهنا يجب أن نقف وقفة، لأن من تأصيل العقيدة تأصيل منهج السلف للعقيدة، لأنه لا يمكن أن نصل إلا بالطريق، لا يمكن أن تصل العقيدة إلا بمنهجها. ولذلك لما كتب العلماء في العقيدة جعلوا مع مسائل الإيمان الذي ذكرت، المسائل الست، أركان الإيمان الستة، جعلوا منها مسائل في التعامل أو في الأحكام. السبب لأنه هناك خلاف في هذه المسائل، فجعلوا مسائل عملية مثل مسائل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، مثل مسائل طاعة ولاة الأمر ومسائل البيعة، مثل الترضي عن الصحابة جميعا وموالاتهم، والترضي عن أمهات المؤمنين وموالاتهم ونصرتهم، مثل مسائل الأخلاق والعبادة وتعامل المسلم مع المسلم، تعامل المسلم مع غير المسلم، مثل مسائل البدع والخروج عنه. فيه مسائل كثيرة هي في الأصل ليست من أركان الإيمان، لكن ضمها السلف إلى مسائل العقيدة لأنها أصبحت منهجا للالتزام بالعقيدة من الكتاب والسنة، ومن جاء بها فقد التزم، فهي من أضخم المسائل التي قال بها الذين ضلوا عن العقيدة الصحيحة.